السلام عليكم اخواني. الى كل اخت واخ يعانون من السمنه، يقول اني وزني ما ينزل، يقول اني وزني ثابت، يقول ما قاعد احس فرق، راح اجيب لك الزلاطه تاكلها مالتك. هاي الزلاطه الخاصة تستمر عليها اسبوع، حتى لو جسمك ما ينزل هي راح تنزلك. وهاي كل وجبة تنزلك نص كيلو او ربع كيلو، يعني كل وجبة. هاي الوجبة راح تسويها بالشهر تنزلك ما يقارب 15 الى 13 كيلو مضبوط. البروكلي والذرة والقرنابيط وال potato والفلفل والليمون والشجر. فهسه انا ما اقدر اقطعها قدامكم، ليش؟ لان خاف انحضر بالسكينه. راح اسوي لكم اياها سلطة وراح افاجئكم. وبعد ما قطعناها ونقعناها بالمي راح نخليها بالجدر، راح نسلقها وتنتهي الوضعيه، وراح اشوفكم بعد السلق شلون راح تصير. وحبايب قلبي، هسه بعد ما كملت السلق طولت اقل 5 دقائق او 5 دقائق، بروكلي، قرنابيط واللهانه والذرة والشجر وال potato والليمون. هاي الزلاطه، هاي تعتبر زلاطه. هاي الزلاطه، هاي الوجبة اذا تسويها بالاسبوع او بين يوم ويوم تسويها وجبة وتاكلها الظهر او بالليل، راح تنزلك بوحدها خير من الله. فيا حبايب قلبي، هاي السحريه، بس اللي يعاني من السمنة ويقول وزني ما ينزل، نقول يا الله. وهاي نظام دايتنا الجديد.